ياسين بونو، مازاوي، اشرف حكيمي، ابراهيم ايه وعقدة فرنسا عمرها تسالي يا صحيبي. وانت باقي كتبكي رجوع الله. ودي راه هما اللي رجعوا للوطيل صحيبي ونعسوا مرتاحين، وحنا بالفقصه ما نعسنا ما شناها وحلانا. ما عندك لاش تبقى تشري هذاك الماتش باينة مبيوع. انت شكون اللي غيشريه الله يهديك؟ شاريه beIN Sport، هي اللي شاريه النقل والله، وما خلصتي لا تفرجتي. يا شاريه ال beIN Sport، علاش يقصيونا حنا المغاربة؟ باش يدوزو الفرانسيس، حيت هذوك الناس اللي بغى يتفرج في الماتش وفي المنتخب ديالو كيشري l'abonnement ديال عام ديال عامين، واش يقصيو فرنسا ويدوزو لك المغرب. النص مفرجها في ال IPTV والنص الاخر ما كاين على les applications les sites، ها ياسين ها كريم. اما واحد درب حنا راه تفرجنا في واحد الماتش المغرب خاسر ب 3-0. ويلي من اذاعة تفرجتوا؟ وماتش ديال بلاي ستيشن live في يوتيوب. يا لطيف، ودي الله يهديك ما كاين لا بيع وشرا لا والو. فرنسا سلخونا البارح، ونزيدك اللعابه المغاربة اللي داخلين ال terrain ماشي ديالنا، بدلوهم لينا. ويلي كيفاش؟ حكيمي اللي كان لاعب البارح راه جايبين على الشبيه ديالو من جامع الفنا، هو اللي لعب البارح. وكنقول لك الماتش مبيوع يا مبيوع، خير ودليل كاع المنتخبات اللي تقساو في الكاس العالم خرجوا بالبكا وبالنحير. ها نيمار خرج كيتنخسس، كريستيانو هاك ريوقو هنا في المجموعين ليه، وميسي رابح وكيبكي، وحنا السي اشرف حكيمي خاسر وعاب كسل تما فوق ال gazon وعطيها للكران ما هواش هنا. حتى الله يهديك حكيمي راه كان كيضحك، خرج براءه من داك السكوروفيح اللي كان عندو. ايوا فين هما الدموع ديال دياز؟ فين هما الدموع ديال اوناحي؟ راه ياسين بونو كان تيبكي. ياسين بونو هو اللي ما في خباروش راه الماتش مبيوع، خلاوه منو لديمبيلي ومبابي، ها بقاو يتيريو عليه هوك يتيريو عليه هوك، مسكين شي كون ما هو كون خسرنا بواحد 7-0. شكون هذا اللي قلتي دابا؟ ياسين بونو. ياسين بونو، اشرف حكيمي، لا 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 لا، ابراهيم. حتى الله يهديك اصحيبي ملي جلسنا في قهوة تا الماتش مبيوع، الماتش مبيوع. انا هتا وغتشوفها بعويناتك، شي من عيسى على كاس العالم المحكمة ديال الطاس غتقول المغرب مبروك عليك كاس افريقيا، ها باش نسكتو. واش يا صحيبي اللاعب اللي لعبنا في الماتش البارح هو اللي خرج علينا، وحتى 90 دقيقة كاملة تسديده وحده، تقول لاعبين بمانيطه خاسر فيها المربع. حتى المانيطه اللي لعبنا بها راه خاسرة كاملة، la passe طويل la passe مقاد خدامه على الدائرة، ولكن كيطوعوا في كواري. يا لطيف، ولكن بيني وبينك اصحيبي مزيان ملي تقصينا. علاش؟ شي شركات راه استغلوا الفراجه ديالنا في المونديال وملاهين مع المونديال، ناضوا زادوا في الاسعار ديال المنتجات ديالهم. ودابا؟ دابا عاد سالينا لوالديهم. ما بغيت فلوس ما بغيت دنيا، ادخل la chaîne وتابونا ليا، اصدق دايدو، خلي خويا يبرد غدايدو وبرك على ارضي. شكون هذا اللي قلتي دابا؟ ياسين بونو. ياسين بونو، اشرف حكيمي، لا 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 لا، ابراهيم. تشري beIN Sport لاش؟ لاش تشري؟ ودي كون دوزو لينا على الماتش ديال قطر في فرنسا ولا شو هاد البارح؟ مالك؟ حول عينيه بحال خونو بزاف. سير بحالك داك الدواسه اللي كان. ايوا فين دياز؟ فين الدموع ديال لا رسمي كيديروا ليها؟ ونقول لك حكيمي اللي كان بابا بداله. حتى الله يهديك ما كاين لا بيع لا شراء، فرنسا ربحاتنا. سربيا الراجل سيد مقاتل خلوه منو لديمبيلي ومبابي قهلوه مرغوه في داك.